السلام عليكم. سقراط 2013 صفحة جديدة. عيش الحياة واستمتع بالعمر مادام تعرف الموت تعرف القبر. هلا في الوالدين دوك وهما راس المال، ما تديرش على كلامي يحسبوا غير كلام تقال. قالوه ناس زمان وانا يا غي عودتو، ما يهمش اللي قلتو ما يهمش اللي درتو اللي شفتو. بلاك انت يا راك عشتو واللي قلتو، انت يا تحشم تقول فوتو. على سبيل المثال دير بالمثال العالية، ديرو بقوالي او اياك وديرو في عاليه. لكان ما عجبكش هذا الاسلوب ديالي، عندك دير نفس الخطأ تنت بحالي. خاص بنادم يرضى مين يكون هو الخطاء، تانا كيفكم مرتكبتش لا اخطاء. غلط ونسيت سكرت وكميت فسدت وزنيت، خطيت وسبيت ودرت شلا اخطاء. ندمت من صحيت ولقيت راسي خطاء، ما زكيت الزكاة ما صليت الصلاة، ما عبدت الاله اللي وهبني الحياة. ضيعت سنين من حياتي سنوات في البلاوات والنزوات والشهوات. الدنيا فانية غير نفايات، الماضي فات وبقى منه غير ذكريات. انا واحد كيفي كيفكم كيف جميع العباد، تخلاقيت وتربيت هنايا في هاد البلاد. كبرت في هاد الارض وشفت اكبر الكبائر، كيفي كيف كل واحد فيكم دار مناكر. انا واحد كيفي كيفكم كيف جميع العباد، تخلاقيت وتربيت هنايا في هاد البلاد. كبرت في هاد الارض وشفت اكبر الكبائر، كيفي كيف كل واحد فيكم دار مناكر. كاين اللي كيعرف غي عاتب ويلوم، يمثل على الناس كي اللي هو معصوم، ما يرضاش يطيح منه شخصية. يبغي يلبس قدام القنصورة وهمية، قدام الناس زعما داعي للعبادة. لطريق الدين طريق السبحة والسجادة، ومين يتخلوى يولي صاحب ابليس. بالنسبة للشيطان هو الانيس العزيز، ما كلاش اللوم القوم الناسي. ندير راسي في بلاصتهم نبقى نكلاشي راسي، ما كلاش نبقى نفتش على العيوب نتاع الناس ونزيد راسي غير الذنوب. الكمال لله اي واحد فينا معيوب، ببركاكم يد القوم بالنفاق وبالكذوب. علاش الناس ما ترضاش تقول الصح؟ كيفاش بغيتوا ولادكم نتوما يطلعوا على الصح؟ الصراحة مرة تجرح ما متقرح، اللي قلبه بارد واللي قلبه مقصح. اللي كيتصنطح انا قهرو بالفصاحة، ما غاديش يقدر يهضر معايا بكل صراحة. صراحة راح خلونا بالمظاهر، واش تا واحد فيكم ما سبقلو دار المناكر؟ لا كنت غير انا وحدي الله يعطيني غير الهلايكة، تانا كيفي كيفكم بنادم ماشي ملايكة. انا واحد كيفي كيفكم كيف جميع العباد، تخلاقيت وتربيت هنايا في هاد البلاد. كبرت في هاد الارض وشفت اكبر الكبائر، كيفي كيف كل واحد فيكم دار مناكر. انا واحد كيفي كيفكم كيف جميع العباد، تخلاقيت وتربيت هنايا في هاد البلاد. كبرت في هاد الارض وشفت اكبر الكبائر، كيفي كيف كل واحد فيكم دار مناكر. قول بهذا التراك اليوم راني كنتبرى للدراري اللي كيسمعوني في الميسان تاع السكرة، كي اللي كيسمعوا بيا كي اللي سبق لي جلست معاهم، كي اللي كيسمعوني دركي بحال اللي راني حداهم. يا سعدات من نعرف ربي وتاب، الله ينجينا وينجيكم من العذاب. بغيت نقول لكم نصيحة في هذا الراب، ما تسمعوليش في الجلسة نتاع الشراب. الراب نتاعي مرض يدير غير العصاب، غادي يخليك تطيح وتتمرمد في التراب. بالضحك واللعب تبداها غير بالناب، من بعد تبقى تفكر غير في الموفي صون الحساب. غادي تسكر بلا ما تعبى تبقى تهضر، يلي قلبك محجر فالتالي غادي تنفجر. والعاقبة راها بين مور القرية، يما في السبيطار يما في اللقدية. ما بغيتش عليك راني رد اللومة فيا، نعرف كلامي مسموم اكتر من السم نتاع الحية. غادي تدوزق قبل ما تكمل الويسكية، دراغو مور دراغو غتلقى راسك ضحية. الراب اللي رابيتو يانا قصص واقعية، انا اللي غنيتو بداتي اضطر عليا. ما تسمع ليش حسلك. انا واحد كيفي كيفكم كيف جميع العباد، تخلاقيت وتربيت هنايا في هاد البلاد. كبرت في هاد الارض وشفت اكبر الكبائر، كيفي كيف كل واحد فيكم دار مناكر. انا واحد كيفي كيفكم كيف جميع العباد، تخلاقيت وتربيت هنايا في هاد البلاد. كبرت في هاد الارض وشفت اكبر الكبائر، كيفي كيف كل واحد فيكم دار مناكر. الغنى اللي غنيتو زمان غادي اللي كيديه، الكلام الفاحش غادي نمحيه، الكلام الساقط نتبرى بيه. اللي كيسمعولو هما اللي يتحاسبوا عليه. كنت انايا غلط في واحد الخطرة، قلت كلام فاسق في واحد الفترة، من بعد ندمت انا على ديك الهضرة.
ما بغيتش الناس تدي عليا ديك النظرة، لا كنت انايا غلط في حق الهضرة مرة، نتوما سمعتوها وعاودتوها 1000 مرة. يمكن ما عرفت كيفاش نعبر على اسطوريا مرة، كنت انايا معصب وخسرت الهضرة، حسيت بالحقرة حسيت بالقهرة، ناقل كنت مضروب وفيا شحال من غزرة، مضروب في الراس كثرة الدم الكسوة حمرة، لي سيكاتريس في وجهي قلت انا محل نبرة، مشيت للوبيطال في القلب شعلة جمرة، انا مقطع قدامهم هما كيقلبوا على اليبرة، مشيت الكوميسارية برجلية للسلطة القضائية نقدم شكاية بيدية، مين دخلت لعندهم قول عقلوا عليا، شي بقى يضحك شي بقى يتشفى فيا، شكون اداها فيا؟ اني نطلب بربي يسمعني لا تخسر الهضرة، وانتم راكو سامعينها لا في الزنقة لا في المدرسة لا برا، رغم ذلك انتم ما تسمعوا لي حيت كاين فيكم اللي ما يستاهلش يسمع كلمة العيب. من هنا وهاك 2013 ان شاء الله راب، ما كانش تخسر الهضرة وما كانش كلام العيب. انا واحد كيفي كيفكم كيف جميع العباد، تخلاقيت وتربيت هنايا في هاد البلاد، كبرت في هاد الارض وشفت اكبر الكبائر، كيفي كيف كل واحد فيكم دار مناكر، انا واحد كيفي كيفكم كيف جميع العباد، تخلاقيت وتربيت هنايا في هاد